السلام عليكم حبوباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانين؟ كلشي بخير؟ اموركم مزيانه؟ كلشي على ما نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. شكرا للصديقات ديالي اللي تيسولوا عليا دائما مني تنغبر عليهم، تنقول لهم شكرا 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 جزيلا. شكرا ام يوسف، شكرا ام نجمه. كنتمنى التوفيق للجميع ان شاء الله. شكرا لكم كل وحده بالاسم ديالها، واللي جداد عندي مرحبا بهم ويتابوناو معايا وشي commentaire زوين باش تشجعونا دائما باش نعطيكم جديد ان شاء الله. بالي واقيلا طولت عليكم اليوم. جبت لكم رشيمه عاوتاني ديال الموزون والعقيق. ها هي انا قربت نكمل هذه، غنكملها معكم وغندير لها الحجيره ديالها بطبيعة الحال اللي كنديرو هنا الوسط، وانا غنوريكم الخدمة في طرف اخر. ها هي رشيمه، ها هي حبوباتي. هذا النص يعني لتحت ديال الجلابه، الاخرى غتجي في الصدر. ها هي انا هنا درت العقيق على جوج الوان حيت ما للاسف ما لقيتش نفس اللون، يعني ما لقيتش داكشي علاش خلطت، درت هذا اللون ودرت هذا. ها هي نتمنى تعجبكم. الى عجبتكم تبعوا معايا الفيديو حتى الاخر باش تشوفوا الطريقة ديال الخدمة. ها هي دابا غنشوف اللي شد ليا التليفون باش نكمل معكم الخدمة، وكنعتذر على الازعاج لان ولادي مبرزطيني، ولادي الصغار، واحد تيلعب الكره والاخر عاد جات الهضرة. المهم تبعوا معايا. هاني حبوباتي دائما كنخشيو هكا على الوجه ديال هكا. لا ما متحكماش على حسب التصوير هكا. راه اسهل ما يكون. بغيتي تخدمي السريبتات هكا ديكور تغطي بهم شي حاجة ديال التلفازه مثلا، بغيتي تخدمي مخدات تزيني بهم الصالون او الناموسيه ديالك. اولا ازار ومخدات ديالو ازار ابيض بالمخدات ديالو. كنعتذر على الازعاج ديال ولدي. من الصباح هو كيتفرج، تا بغيت نصور عاد جا هو اللعب ديال الكره. انا كنطراسي غير الطباشير باش كتبان ليا الخدمة بحال هاد التواب هادو، يعني ما غاديش تبان فيهم قلم الرصاص، ما غتبان فيهم، يعني انا كندير لهم غير الطباشير باش يبان تبان ليا الخدمة مزيان. انا راه دورتها كلها، فاش كنكون كندورها كندير وحده قدام وحده بهاد الطريقة هادي كندورها كلها. هاد سميتو ملي كتكون في هاد البلاستيكه باقية فيها كتسبب لينا مشكل، كتبغيش الموزونات الناس. انا كنخدم ما محكماش مع التصوير. دابا المرحلة الاخرانية ديال الحجيره هادي. كنهبطوها احمد، دي خوك الفوق تفرج. يحيى سير تفرج، سير سير تفرج اولدي في Tom et Jerry، سير. ولادي داروا لي التبرزيط ديال المعقول في هذا الفيديو. ونشدوها مزيان باش ما تطيرش دغيا، خصوصا الجلابه كتلبس ديما ها كيكونوا فيها عاد هما عوينات هنا فاش كنخشيو ديما البرا. كيفاش كتعمري الموزون يعني كيكون صعيب شوية تركبيها، ولكن ماشي مشكل كنبقاو معاها كنركبوها. نحيد هاد الموزون دابا حيت بغيت نثقف الخيط. غادي نرجع للجهة المقابلة ان شاء الله. الثوب مع غليظ يعني دغيا يخرج الخيط الا ما تحزمش مزيان، ضروري خصو يتحزم مزيان. انا كنت غادية مع الجلابه ما كنرسمش كلشي في مرة، انا حدي انا تنخدم وتنوصل لسميتو تنعاود نرشمها. دابا غادي نرجع هاد الموزون هنا باش كتجيني الخدمة ساهله. غنجي الجهة المقابلة معاها، هنا هادي غادي نحاول داكشي اش كندير انا غير الطباشير. تنحاول ندير واحدة اخرى هكا. من بعد غادي نخدمها وغادي نعاود ندير واحدة اخرى هكا هكا. هاد الاخرين غيكونوا ان شاء الله بالكرونه. نتقف الخيط مزيان، ضروري خصو يتقف مزيان. نجي وحده عاوتاني نديرو الاخرى، نتكيو عليها بهاد الطريقة. حنا غاديين نتمنى الطريقة تكون واضحة. سبق لي وريتكم الطريقة في الفيديو قبل من هذا. هذه دابا ديال الصدر، هذا الطرف ديال الصدر. يعني حنا كنمشيو على حسب الرشمه اللي درنا كنتبعوها. هنا كمل ليا الخيط، خصني نتقفو وندير خيط اخر. باقي واحدة اخرى غادي نتقف الخيط، وانا غنكمل بهاد الطريقة هذه، غنستمر بهاد الطريقة هذه، وغندير عاوتاني ملي نكملها بحال هكا غندير ليها الحجيره بحال كما درت لهادي، وغادي ندير اخرى اللي هو القلون الكرونه. الا عقلتوا معايا على هاد الكرونه راه كنت خدمت معكم في جلابه اخرى، وهاد الشيء بقى من هذيك الجلابه الاخرى، يعني خدمنا بها هذيك الجلابه وعاودنا غنخدموا به دابا، نكملوا بها هاد الجلابه. خدمت به الطرف الاخر وبقى ليا نكمل به عاوتاني هنا، يعني باكية. السلام عليكم حبوباتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير، كلشي مزيان. انا رجعت لكم من جديد حيت هاد سميتو راه سجلته يعني البارح. انا صادرة نقرب شوية هكا حيت الخدمة بعيدة عليا. نتوما حبوباتي انا ما وريتكمش هذا كيفاش خدمتو معاه. خدمتو الصراحة بالليل ما كيبانش ليا هاد سميتو خدمتهم. دابا غادي نخدم هاد العريشات هادو. ما نقدرش نوري كلشي حيت لو وريت كلشي راه الفيديو راه غيجي ما شاء الله، غيجي فيه جوج سوايع ولا اكثر. كما قلت لكم انا كندير غير كنخدم غير الطباشير باش كيبقى ليا الخدمة هكا باينة. يعني تقدر دير غير دوك المنيدلات ديال فازكين وتمسحي بهم يعني الطباشير هكا. انا كنلقى راحتي في الخدمة. بلي هنا مازال خصني نقص وحده. هكا صافي. ملي كنديرو القياس اللي بغينا مكنبقاوش كنديرو نفس القياس د العقيق، كنبداو كنقصو عقيقة من هنايا حيت بغيت نديرهم غير انا في الجنب، يعني بغيت نديرهم كبار خلاف هادو درتهم غير صغار. هادو حيت غيكونوا جوج هنايا. شوفي فين كاين انا دابا جالسة في السطح في الشميشه، عندنا البرد نواحي مراكش، ما نقولش لكم البرد اللي عندنا ما شاء الله. كاينين الجبال قراب لينا، كنرجعو داك فيهم الثلج. باش نهار ان شاء الله نصورهم لكم، حيت الصراحة دوك الجبال اللي فيهم سميتو الثلج بعاد علينا شويه. دوك اللي قراب لينا بدا كيدوب، مع كضرب الشميشه كيدوب، يعني ما بقاش بزاف، يعني ما باينش. شي نهار ان شاء الله نصور لكم الجبال ملي يكونوا عامرين بالثلج، كيرجع داك البرد. راه واحد البرد كيكون راه برد قارس جدا، راه واحد البرد راه لا اله الا الله محمد رسول الله، صعيب بزاف. بالنسبة للناس اللي كيبيعوا كيشريو كيخدموا كيكون قاصح عليهم هذاك البرد. حنا جالسين في الدار تحت المنطات وجامدين بزاف. هادوك الناس مساكن اللي تيخرجوا تيخدموا فيه داك البارد والبيع والشراء، اللي كيبيعوا وشريو اللي كيتكرفصوا بالبرد. هنا غادي نقص شي وحده. انا عندي هنا حيت ماما كترخى ليا الثوب حيت مع العقيق. التصوير ما كنبقاش نتحكم في الخدمة. كما قلت لكم جالسة في الصباح، يعني جيراني بحال اللي جالسين معايا، حيت دابا كلشي تابع الشمس. غادي نقص عاوتاني وحده. ثاني 6 0 3. حيت انا ما كنتحكمش هكا مع كما قلت لكم مع الكاميرا. الطريقة ديالي انا normalement نخدم هكا. نص الوقت كنعاود نخرج البرا، يعني هكا. نتمنى ان الخدمة تكون باينة يا ربي. هكا انا غادي ندير غير جوج باش نقاد الخدمة. كملت هادي دابا. الاخرى كما قلت لكم انا كنخدم غير الطباشير. هي بنت لي بدات كتسميتها، ها هي غنكملها. وهنا عاوتاني يعني بحال نفس الطريقة اللي درت هنا، ها هي يعني هذه هي درتها، يعني خدمتها في هاد الطرف. باقي لي خصني ندير هادي بهاد الطريقة، وهادو هما خدمت وحده وباقا وحده، وهنا باقي ليا وحيده، وهنايا فوق من هاد البلاصة هادي غادي نجيبو هكا سميتو بخيط كحل ديال النبات هكا. مريم ديري لي يحيى اش بغا. صافي حنا نستمروا هكا نكملو. انا غادي نوريكم داك الخيط الكحل كيفاش غادي نخدمو. مريم ديري لي يحيى اشنو بغا. انا غادي نجي من هنا هكا، ندير هاد الخيط كحل ها هو كما قلت لكم، كنجي هكا حيت شيط ليا الخيط الاحمر، يعني هذا غادي يتخدم بالكحل باش ما يجيش الخيط باين. انا غادي نسيل وغادي نعاود ندوز عليه خيط كحل باش تجي خدمة مقاده وما يجيش ليا هكا، يعني اسهل ما يكون. شي جديد اللي بغا يخدم على راسو تبارك الله. دابا كلشي كاين. كاينين الناس جهاد مني انا في التعلم ديال العقيق، يعني كل واحد كيدير الطريقة اللي تريحو، يعني كيخدم الطريقة اللي تريحو. حبوبات ديالي انا نستمر هكا حتى نكمل، يعني حتى ندير كما قلت لكم بحال هادي. ها هي دابا خصني نرجع نكمل بعد هادي، ندير بحال هادي، نخرج منها هادي، غادي نجي عاوتاني هنايا غادي نطراسي عاوتاني هكا وندوزها هكا بهاد العقيق الصغير، عاد نعمرها بالكحل. وهنا كيف ما كتشوفوا هي الشجيره. ونجي عاوتاني هنا بهاد الطريقة، يعني نفس الطريقة اللي درت في هذه غادي نديرها في الاخرى، نفس الخدمة يعني نفس سميتو. والبنات الا تتذكروا معايا الجلابه اللي خدمت من قبل، يعني بعد ما كملات وتجمعات وداكشي انا صيفطتها لمولاتها، ولكن ردتها حيت شي بلايص انا كنفضل انهم يبقاو خاويين، يعني ما تنبغيش، يعني حيت الجلابه اصلا مطرازه، يعني من الاحسن تكون غير مرشوشه غير شوية. كي مولاتها ردتها على قبل هنا انا ما كنتش كنبغيش نعمر الصراحة، خدمت لكن باقي ما كملتش. كشفتوا معايا الطريقة ديال الخدمة ديالها. هي قالت لك عاودي عمري هادو، عمرتهم، يعني انا كيبانوا ليا من الاحسن يعني بلا ما يعمروا، ولكن كل وحده والذوق ديالها، هي بغاتهم يعمروا. انا باقي ليا شي حاجة ما كملتهمش، هما باقي ليا هنا، بقى ليا العقيق، يلا جبتها هو باقي ما كملتهاش، ما لقيتوش يعني حتى البارح عاد جابوا لي السيد ما لقيناش، حيت دابا مع كورونا والخدمة اصلا قليله، يعني صعيب باش تلقى نفس اللوان، يعني اللون اللي خديتيه يعني صعيب تعاود ترجع تلقاه. هاي هادي كملات وتجمعات، ما ركبت لها العقاد وداكشي. دابا انا هاد الجلابه ان شاء الله راه باقي تابعني معكم فيها الخدمة ان شاء الله. دابا انا غادي نستمر، غادي نكمل وغادي نرجع نوريكم فاش غادي نتكمل، وغادي حيت غادي خصني نكملها اليوم، نصيفطها للخياطه تطرقها وعاد ترجع ليا انا نفينيها، ندير لها باقي الدرس وندير لها ال gourmette القدام باش نجمعها وداكشي. غادي تشوفوا معايا ان شاء الله، غادي نوريكم الدرس اللي غادي ندير فيها، غادي ندير ليه فيديو بوحدو. المهم انا غنكمل هادي ان شاء الله ونرجع نوريكم بعد ما كملات هاد الطرف هذا. وشكرا بزاف لكم احباباتي، نتمنى الفيديو يعجبكم. هانتوما حبوباتي انا كملت هادي، ها هي، حيت ما قدرتش نكمل معكم حيت مع التليفون كان سخن ليا. راني كملت هادي تا هما الخط الكحل كما قلت لكم، وانا هادي هي دوزت هكا الخط هذا رقيق هكا العقيق الصغير، كنعمرو من الداخل بالكحل. وهنا عاوتاني غادي نجيو عاوتاني نكمل انا دابا هادي غنعمرها، غادي نجي هنا هكا غادي نرشم هكا غيش وريقه، وهنا غادي ندير 3 انا في هاد البلاصة هادي غادي ندير 3 ديال الوريقات هكا صغار هكا، ها الاخرى هكا، يعني راه ساهلين. ها هما غادي نخدمهم بالرقيق بهذا، هذا الرقيق. وانا هنا غادي نكمل وغادي ندير هذه حتى هي غادي نديرها بالرقيق، ونكمل هنا بسميتو، وغادي نزيد واحد الخط اخر بالعقيق كحل من هنا، غادي ندوزو حتى نسالي، غادي نوريكم في الاخر. وغادي ندير واحد الرشيمه صغيرة عاوتاني هنايا هكا هكا صغيرة، ها ريش تا هو غيكون بحال هادو. وهكا غنكمل الخدمة ومن نسالي غادي نرجعو فهنايا فاش غادي تكون ديك بحال هادي ديال الموزون غتكون هنا ان شاء الله فهنا. وملي غنكمل غادي نرجع ان شاء الله نوريكم الطريقة فاش غتكمل. حبوباتي ها الجلابه بعد ما كملت ليها العقيق، ها هي عندي غتجي في الصدر، هادي ديال الصدر هادي، ها هي غتجي هنا فوق الكتف. المهم الى عجبكم الفيديو ما تنساوش لايك والاشتراك باش تشجعونا دائما، نعطيكم جديد ان شاء الله الرحمن الرحيم. ونتمنى هاد الطريزه هادي تعجبكم، واللي بغى يصيب شي لعيبة بحال هكا مرحبا، اللي قريب ليا من طبيعة الحال، اللي قريب ليا اللي كاين حدايا. حبوباتي اسمحوا لي كنصور لكم بالليل حيت الجلابه الصباح غتمشي ان شاء الله. هانتوما هي الجلابه مشات تخدمات خيطات ورجعت ليا، كملتها جمعتها نتوما كيف ما كتشوفوا، درت ليها الطاس ديال ال gourmette، هذه ال gourmette باش جمعتها من السطوق، ولكن ما درتش ليها الدرس حيت ما للاسف ما بقاش الوقت، يعني مزروبه ولا تبغى تسافر غدا مع الصباح. ها الجهة الاخرى كيفاش، ها هي الجهة التحتانيه، ها هي الجلابه. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم. ها هي كيف ما شفتوا. واللي بغى يخدم شي زويوقه بحال هذه مرحبا والف مرحبا. وكيف ما كنقول لكم ديما، احبكم في الله. راه باقا ما تصلحات ما حتى شي حاجه، والله يجازيكم بخير. ما تنسوناش من اشتراك و like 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 like. يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.